رئيس مجلس بلدي يقضي على مدن الصفيح بمدينته بصفة نهائية ويوفر 100,000 منصب شغل. أولي فين هذا الشيء؟ يحدث هذا في مدينة كوبنهاغن بالدنمارك. معلوم؟ ايه على الناس فين وصلت. نظيرة، نظيرة. نعم. واش الغدا موجود ولا مازال؟ انا هاد الجريدة رانا حفظتها. الغدا سيدي موجود، خاصها الفرقة ديالك تجمع خلاص. الفرقة راها موجودة، خص غير نتو الكوكو تصفروا باش يبدا الماتش. انا موجود. ايوا صافي، حتى الهوليغانز ها هو موجود. ايوا رجيتي راه حجيتي على الغدا، طلع فيه قلب الطفيره باقي ناعس. ايه نفيقو، علاش ما نفيقوش؟ باقي ناعس؟ السيد واش غندير ليه؟ بيت هرا ليا مع ال parabole. سيري ضربي في قد ولدك لا يكون مات. ما حنا على فالك. نظيره، شتي هاد لطفي لو كان في الجابون وبقى ناعس ليهم حتى لهاد الوقيته، لو كان شدوه ودفنوه وحي بلا ما يتشاوروا معاه. ايوا سيدي قلت الخدمة وما دير. راه حتى قل الترابي من طرف عائلته. عائلته؟ ايه، امو نظيره وعمو رابح. وعلاش ما تقولش باه مربوح؟ باه مربوح؟ لطفي هذا مالو؟ ما بغاش يفيق، هزيتو من فراشو ناعس. لطفي، لطفي عافا ولدي فيق، فيق راه الغدا موجود، فيق. بلاتي بلاتي، الحلمة قريبة تسالي. هي دابا هي دابا هي دابا. روزاليندا. ويلي على روزاليندا. وراجي وراجي. فيق العجل فيق، هذا راه ماشي حلم، هذا راه ولا مسلسل مكسيكي. لطفي عافا ولدي فيق. يا نادر شتي ولدك ولا شاد لينا الخارج؟ شتي ترابيك فين وصلاتو؟ ايوا ها هو قدامك، زيد ربي. معلوم غادي ربي. واش غادي تفيق ولا؟ روزاليندا. La médecine interne s'occupe de l'ensemble de l'organisme et de la لقيتها بنت الذين et de la pathologie. La médecine interne s'occupe de l'ensemble de l'organisme et de la pathologie. La médecine interne s'occupe de l'ensemble de l'organisme et de la. لطفي بلا ما تبرزتني بعد مني راه عندي امتحان. راه انت اللي غادي تبعدي مني، سمعتي؟ انا بغيت نسولك غير واحد السؤال، علاش كتعمر عليا الوالد؟ انا كنعمر عليك الوالد مالو ولا بالراب؟ بلا تبوحيتو تاع الحراميات ديالك، عرفتي اش كيسميوني انا بعدا؟ راه كيسميوني لطفي قفوزيه. سير سير اخويا بدل ساعة اخرى، سير سير راه عندي امتحان. هذا راه اخر انذار عندك، من بعد والله حتى نعطي لاختي الحمراء. انت واقيلا راك توحشتي العصا. اييه كيفاش زعما؟ كيفاش؟ بابا ماما بابا اي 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 مالك؟ بسم الله عليك، انت في عرض الله، مالك؟ مالك؟ قتلني وكان بغى يقتلني، كنت غنموت. عرفتي شوف عرفتي ما حشمتيش، باغي تقتلني الوالدة الوحيدة اللي عندي في الدار. والله ما قصة، والله ما قصة. وعاد زايدها بالكذوب العجل. والله ما قصة. شوف وحق الطعام اللي مشاركين وما تخرج تدبر على راسك، يا حتى ديك ال1000 فرنك اللي داير لك mandat من راس الشهر راس الشهر، لا باقي عطيتها لك ولا باقي شاد فيك. نادرة؟ نعم. كاين شي شوية ديال الحامض؟ خذوا راه في الثلاجة. ولكن عندك يكون حامض. راه سميتو الحامض. يا نادرة شحال من مرة كنبغي نسولك، واش هذا سماوه الحامض حيت حامض ولا غير هكا كيعيطوا له الحامض؟ اجي بعدا، علاش السكر حلو وما كيعيطولوش الحلو؟ مرحبا، واش كتدخل تخرج في الهضرة؟ هاك تعصرها؟ لا لا لا، غادي نمسح بها صباطي. على خير غادي بالسلامة. غادي نمشي انا لا عند واحد النجار صاحبي، غادي نرغبوا على داك العجل ديال ولدك، لعل وعسى يقبلوا يعلموا الصنعة. شتك هاد الايامات عينك عارف لطفي وصافي. ايوا هذا قرار لا رجعة فيه. منين انت هذا لا رجعة فيه؟ سمعت البارح واحد الزعيم قال واحد الخطاب، ها وضربت لصقت. من اليوم في هاد الدار ما كاين غير لا رجعة فيه كتشير. ماما انا غادي نمشي نراجع مع صاحبتي. سيري يا بنيتي، ولكن عندك يتعطلي لا يمشيو يخطفوك ليا. ما حنا على فاك ويلي. لا ما غاديش نتعطل. بابا، عرفتي داك الحامض اللي كتمسح به صباطك؟ مالو؟ راه فيه ال vitamine C وكيخفض نسبة الكوليسترول. دخلت عليك بالله، واش اخرى بنيتي؟ وكيساعد الجسم على هضم مادة الكالسيوم. تبارك الله. لا اله الا الله، قريت حتى على الحامض. تبارك الله تبارك الله على بنيتي. هاني مشيت. يلا بسلامه بسلامه. ايوا على هذا القبال هذا الصباط غادي يولي صحيح، عمرو ما باقي يشوف الاسكافي. وي هادشي كله بالحامض. هادشي لو كان هذاك لطفي حتى هو خرجينا بحال اختو، دوك انا وياك عايشين هن. يا الصلاة النبي عليها، تبارك الله، طالعه لماماها وصافي. طالعه لماماها؟ حرام عليك تكذبي والعواشر هادي. طالعه لباباها قال لك لماماها. وشنو زعما بغيتي تقول لطفي طالع ليا؟ معلوم، علاه ماشي راسو قاصح بحالك. ايوا الحمد لله اللي راسو قاصح، ماشي بابا عجينه. ماشي بابا عجينه، ماما عجينه قال لك بابا عجينه. دابا زعما انا عجينه؟ لا انت زوينه. الله يعطيك الصحه. 1 2 3 4 5 7 8 9 10. Gardez! Et le commandement! Et l'attaque! Et حفظ الله! تسفي! مالك لطفي؟ الحقرة كاينة في الدار والله العظيم. شكون اللي حقرك؟ ولدك مرفوع جرى عليا وقال لي انت ماشي ولدي. مزيان، ما كاينش اللي غادي يجري عليك من هذا الدار وانا حي. انا غادي نفرجك فيه. مربوح مربوح، اجي هنا. الله اكبر، مالك مع ولدي لطفي؟ وحيد هذا المدفع من يدك الا بغيتي نقول لك مالي معاه. تهضر معايا في كل شيء حتى في السلاح. لا ياك با انت اللي ديما كتقول لنا اللي ما طيب عشاتو وغسل كساتو قرابراتو غير يترزا في حياته قبل من ما ماتو. معلوم انا هو صاحب هاد القوله الشهيره. ايوا الوالد راه داك لطفي راه ما كيدير حتى حاجه من هادشي، يلاه مقبل الفراشة بال parabole والماكله والنعاس. بصحته. بابا اجي يا بنيتي اجي، جابك الله، شهدي لي بخوك، قولوا له مالك معاك. شتي با سيدي لطفي ما كيخلينيش نقرا وكيضربني، وإلا مشيت حتى غفلت على شي كتاب باعو. واحد خاين هذا خصنا نبدلو ليه التراب يا خاين. لا لا انا كنظن انه خصو يمشي يدخل يتعلم شي صنعه اللي تنفعو. عندك الصح، ملي ما قراش ندخلوه للصنعه. انا عندي واحد صاحبي عطاه. لا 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 صافي، انا دويت مع واحد صاحبي نجار. خو فؤاد صاحب لطفي عنده كراج ديال الميكانيك. فكره غادي يولي والد طبيبه وميكانيكي. حنا ولدي الدري ولدنا خفنا غير يحترف ونخلقوا مشاكل. ينحارف ينحارف بحال الله يعفو علينا وعليك. وحق هاد النعمة هادي الا خويا جرى على المتعلم قدامي باش يدخل ولدك لطفي في بلاصتو. الله يرضي عليه، هاد خوك سعيد حنين كيدخل شي وحدين ويخرج الاخرين. متعلم من داك الشي الرفيع، كيفرتت لك الموتور من جواد الكيلاس لل carter، من ال casse-soupapes للشاكمه، جرى عليه. علاش؟ علاش ولدي علاش؟ علاش؟ باش يدخل ولدك لطفي في بلاصتو. الله يكثر خيرك ولدي. غير واحد القضية الله يرضي عليك وليدي، حنا جالسين انا ما كرهتش ملي يخدم عندكم دوزوا ليه ال permis. ندوزوا ليه ال permis ونصايبوا ليه حتى ال passeport. لا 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 ولدي الله يرضي عليك ال passeport لا، لان كنعرف انا ولدي لطفي ما عنده فرانات، راه الا مشى حتى قبط ال passeport ما يوقف حتى يوقف في طريق. داكشي اللي كاين. هاكي جاكم combinaison اللي اختاريت ليه. معتبر. اي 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 من دبرتي لي على هذيك سوا؟ والله الا على المكاتب هذه راه حتى كان غادي بها المتعلم وانا نقول ليه تعال لهنا. ما يتسالكش. لكن راه عريضة شوية ونقيه بزاف، خصها تكون موسخه باش من النهار الاول نبان mécanicien. لا غير خليها نيت واتاتك، وليتي بحال شي طيارة هربان من المطار. لا وليدي لا وليدي، ريح ريح، كمل لي الخنيشه على خاطرك ديال خايزو. وعاد بغي نسولك اولدي الله يرضي عليك. امك الله يخليها لك ملي كانت حامله بك واش ما كانتش كتوحم على الرنب؟ واه ما كنتش ديك الساعة. ياك. دابا غير وكان خصنا يلاه نتحركوا باش نوري الكراج فين جا. يا وليدي وحمر لنا وجهنا مع السي فؤاد. انا غادي نحمر وجه العائلة كلها. صافي انا دابا تحملت المسؤولية، غنولي الراجل ديال الدار. الله يرضي عليك. ما تخافش على لطفي، راه راجل ونص. الله يرضي عليك. الله يعاونكم. يلا يلا يعاون سيدي. الله يسخر لك، الله يسخر لك، الله يسخر لك والله يهديك. عمل الوالد بيد ما يطيب الغدا. بسم الله. يا بسم الله. اللي بقى قلت لي في هاد الصالون غنقتلو. واه خسر عليه دم جوفي، ورتي كله حطيته هنا. الله يهديهم. وليده وليده السلامة. تتغطي ولاش بالسلامة؟ انا ماشي ولدك ولا متعلم، ولو كيقول لي دابا في الكراج سير نتعلم، اجي نتعلم، عرفتي كيجي دابا واحد وما يقول لي سير نتعلم اللي ولدك. هي دابا نزغرت. بلاتي شوفي ولدك اش جاب. اجيبني جوك الفلوس. هاد الصباح كي مشيت جا واحد السيد جايب واحد الطوموبيل لوكس واعرة بيضة كبيرة ويقول لي غسلها لي، قلت له ماشي مشكل، غسلتها وهو يدور معايا. الله يا ناظرة كبرتي ولا لطفي راجل يجيب لك. لا بلاتي بلاتي ماشي راجل. وشنو دري؟ متعلم. لا عايشه ناري داري. لا انت سمحي لي الوالدة انت. ماما عافاك الغدا صافي ما بقاش ليا الوقت. الوالدة الله يخليك ما غادي نتغداو في هاد الدار حتى نبدل عليا ونتقاد شوية. ولكن انا راه مزروبه عندي محاضرة. ولكن انا اللي كنحكم في هاد الدار لانه انا اللي شاري ال dessert. ماما مبقيش تدخلي الوسخ للصالون، الوسخ راه خاصو الصابون. ياك ما كتمعني عليا. بلاتي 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 بلاتي. كاين لطفي؟ ياك لاباس؟ اش تا عمي اش دار لينا؟ اش دار لطفي؟ شد الطوموبيله دار لها marche ودخل في حيط. ويا قلت لك ما وليدي دوزوا ليه ال permis حتى الله يهديك تفوت الراس وتجي فاش ما بغات. تبارك الله عليك. لطفي قفرت يا ولي، اش داك الطوموبيله ديال السيد؟ فين هو داك العجل؟ فين هو داك البغل؟ فين انت هنا؟ اليوم غادا تكون نهايتك على يدي. واش عرفتي السيارة ديال من هذه اللي خرج عليها؟ ديال من؟ ديال الوزير. وزير؟ وياه. مربوح ولدي بسلامه. فين غادي؟ امشي للبلاد. سير انت للبلاد، انا غادي كان قتلت هذا. بيه العجل باش نفكر هذا. ليها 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 ما كاين شيء. اش قربك لسيارة الوزير؟ اش بينكم وبين الوزير؟ ادوي دابا كنلعبوا انا وياك فيك شميلو. اش داك الوزير؟ خو فؤاد صاحب لطفي عنده كراج الميكانيك. فكرة غادي يولي والد طبيبة وميكانيكي. مشات مزيان غير واحد الدبانة راه عرفتي شي هذيك الدبانة. الله يخلف. سلم على الوالد. سلامة سلم على سلامة ولدي الوالد. سلامة سلامة. الله يعاونك يا لطفي. سلام الوالد. عمل يا بسم الله. عمل لك بيد ماني طيب الغداء. يا بسم الله. عاد بسم الله. بسم الله. يا مو يسير. هالي هالي ما كاين شيء. دوي اش داك الطوموبيل الوزير؟ اش قربك الوزير؟ اش داك لشي وزير؟ يا بابا كيبغي يناقش. اش قربك لسيارة الوزير؟ واش الوزير قدك هاد العام ما عندكش فيلا؟ دوي ودي كضحك. وليدة وليدة، على السلامة. صغرتي ولاش السلامة؟ شتي انا دايرة، شتي لو كان هاد لبنى حتى هي خرج لينا خوها بحالو. ماشي بابا عجينه، ماما عجينه. قالك بابا عجينه. دابا زعما انا عجينه؟ لا انت زوينة. الله يعطيك الصحة. نمشي عند النجار ونجي. بالسلامة. بالسلامة. انا ما نقلي البطاطا. واخا قليها قليها.